السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم مرة أخرى في موقع أكاديمية. إذا إن شاء الله دائما مع الدرس تاع ال HTML و CSS للمبتدئين. إذا الآن غادي نبنيو إن شاء الله هذا السكشن هذه كي تشوفوا. إذا على بركة الله نبداو، وغادي نفتحوا PHP ستور تاعنا، وغادي نهبطوا هنا أسفل من البانر، وهنا فين غادي نوضعوا هذاك السكشن تاعنا. في هذا السكشن هذه نعطيه واحد HTML comment، وهذا التعليق فقط. نقول مثلا wrapper 1 ولا اي شيء. غادي نوضعوه section، نفتحو السكشن، نغلقو السكشن. هاد السكشن هادي بغينا نعطيوه واحد الكلاس اللي نسميوه wrapper 1 wrapper 1. لذلك غادي نوضع واحد div، وغادي نعطيها كلاس نسميه custom container. إذا كي شفتو قوة مرة أخرى تاع PHP Storm، فقط نوضع div نقطة اسم تاع الكلاس، تنضغط على تاب وتيكمل لي هو الكود من عنده. الآن غادي نوضعو أول شيء اللي هو العنوان تاع الرابر هذه. فهذا منتديات متنوعة كتشوفوا، فهو اللون يعني عفوا الحجم تاعو يعني كبير بحال هكا. نضعوه في ال H1، فغادي نفتح H1 ونغلقها هكذا، ونكتبوا منتديات متنوعة أو لا أي شيء. copy paste. أنا جينا هنايا غادي نصاوبوا هادشي ب CSS. كما تشوفوا عندنا منتديات متنوعة. بعد ذلك الآن عندنا ثلاثة البوكسز، وحدة بجانب الأخرى. إلا كنتو تذكرتوا في CSS كاين واحد CSS property هي تساعدنا باش نوضعوا البوكسز بجانب بعضياتهم. تذكروا شنو هي؟ نعم، فهي الفلوت. فغادي نرجعوا لهذه، لكن نوضعوا أولا البوكسز فقط. غادي نقوم بعملية copy paste باش ما نضيعوش الوقت بزاف. إذا أسفل H1 هنايا عندنا هذا الكود هذا. فكي تشوف عندنا هذه البوكس الأولى اللي فيها منتديات الحاسوب والبرمجة، فأعطينا الكلاس column، فكلهم غادي نعطوهم الكلاس column لأنه غادي يحتوينا على نفس CSS. بعد ذلك عندنا الايمج، عندنا الصورة الأولى اللي هي هذه، وعندنا أيضا العنوان تاع ديك البوكس وضعناه في H2، وعندنا ال ULLI. هنا لو بغيتي توضع أي شيء، لكن ما غاديش نحتاجو هاد ال ULLI، فغادي نحيدوها. نفس الشيء هنا عندنا الكولوم ايمج والعنوان، كولوم ايمج عنوان. الآن باقي ما وضعنا حتى شي CSS هنايا، فنشاهدوا شنو يوقع هنايا. إلا جينا فكذا تشوف تيوضعوهم وحدة أسفل من الأخرى لأنهم بلوكس. فإلا مشيتي الانسبكت element ووضعناه فوق هاد الفيرست كولوم، فكذا تشوف هاد اللون الأزرق 100% كامل، لكن بال CSS غادي نصاوبو هادشي. إذن الآن غادي نفتحو main.css نتاعنا، وغادي نجيو أسفل هنايا، وغادي نوضع واحد CSS comment. هذا فقط هو تعليق CSS، ما تيقراش هذا، فقط هذا بالنسبة للديفلوبرز. وغادي نوضعو نسميوه wrapper. الآن هنا أسفل التعليق غادي نبدا نكتب. الآن عندنا كلاس الأول اللي هو عندنا wrapper 1. إذا تذكرتوا في CSS باش نبداو الكلاسز تنبداوهم ب نعم نقطة wrapper، الاسم تاع الكلاس اللي عطيناه هو هذا wrapper 1. وسط هذا الكلاس هذا غادي ندير واحد الباك جراوند كولر، وبغينا الباك جراوند كولر يكون شوية ماشي أبيض، يكون شوية مغلوق F5. فإذا لاحظتوا معايا هنايا هذا اللون أبيض، لكن إلا جينا هنايا كتشوفوا هذا اللون هذا شوية مغلوق على الأبيض، كاين فرق. إذا نفتحوا دائما نكملوا في CSS تاعنا باك كولر. بغينا البوردر بارم، بغينا يكون واحد الخط أسفل من هذا الرابر كامل باش يفصل لينا كي تشوف هنا بهذا الشكل هذا الخط هذا. إذا
نكملو دائما border bottom ونديرو ليه مثلا يكون 1 بيكسل يعني رقيق بعض الشيء، يكون solid خط يعني solid، نعطيه واحد اللون عفوا C5. وبغينا ايضا border top نديرو خط في الاعلى، ويمكننا نعطيوه واحد بيكسل ايضا وسوليد، نعطيه اللون مغاير B0 عفوا نبداو B بهذا الشكل هذا. تكست لاين بغينا يعني المكان تاع التكست يكون في الوسط center، وبغينا البارين في الاسفل باش يفصل لنا بين دوك السكشنز اللي غادي نزيدهم ان شاء الله، بغينا يكون 60 بيكسلز. اذا نشوفوا شنو على الان، نرجعوا لهنايا كتشوف تبدعهم في الوسط، باقي ما مشيناش لدوك الكولوم، الان حنا باقي نخدمو في الرابر اللي هو هاد السكشن كامله، عاد ندخلوا على الكولومز. اذا نرجعوا CSS تاعنا، الان بغينا نديرو wrapper مرة أخرى 1، لكن المرة بغينا ال H1 العنوان الكبير هذا بغينا نغيرو ليه مثلا الفونت سايز نتاعو، فالفونت سايز عفوا فونت سايز غادي نديرو الفونت سايز يكون 3 EM. بعد ذلك نديرو واحد المارجن من الاسفل، مارجن بارم، والمارجن بارم بغينا نديرو واحد 5 بيكسل مثلا فقط. نشوف واش التغيير تاعنا خدم، وكي تشوف تصبح الحجم تاعها كبير. الان بغينا ندخلو على الكاستم كونتينر، تتذكروا الكاستم كونتينر اللي هو هذا اسفل من الرابر، وغادي نمشيو اسفل الرابر وغادي نقولوا كاستم كونتينر لانه كلاس، مره اخرى تنبداو بالنقطه، وبغينا نديرو ليه الويدث عفوا نعطيو واحد الويدث مثلا 1300 مثلا بيكسل، وإلا بغينا نوضعوه في الوسط فتنديرو مارجن. غادي نوريكم قبل ما نوضع هاد المارجن اورو، فغادي نجيو هنايا غادي نفتح انسبكت element وغادي نمشي للكاستم كونتينر. لاحظ معايا شي وقع، فالكاستم كونتينر كي تشوف تيملأ لنا هاد الصفحة كاملة 1300 بيكسل. نحاول نغير باش يبان لكم الافضل، مثلا نغيروه لشي 400 بيكسل مثلا بهذا الشكل هذا. نرجعوا هنايا فلاحظوا معايا، اذا هذاك اللون الازرق فهذا هو الكونتينر تاعنا وتيكون في اليسار. الا بغينا نوضعوا هذا الكونتينر كامل، هذا البوكس هذه كامله في الوسط، فتنوضعوا مارجن اورو بهذا الشكل هذا. تشوف مارجن اورو. الان رجعت لهنايا فكذا تشوف الان تيصبح هذا البوكس هذه تصبح في الوسط، تشوف ذاك اللون الازرق هو الكاستم كونتينر، لكن احنا ما بغيناش يكون 400 بيكسل، فبغينا يكون اكبر، فغادي نديرو كي قلنا مثلا نديرو 1300 بيكسل بالشكل هذا. اذا الان حنا باقيين خصنا نصاوبو هاد البوكسز هادو، نديرو لهم الفلوت، فهذا هو اللي غادي نقومو به الان. اسفل من الكاستم كونتينر غادي نوضع الكول، الا تذكروا الكولوم هادو، فالان نوضعهم في CSS كولوم هكذا. اذا بغينا الويت نتاعهم يكون 400 بيكسل، اذا الان عندنا 1300 بيكسل،
اللي هو الكاستم كونتينر اللي هو غادي يكون وسط منه دوك البوكسز. بغينا كل بوكس وسط من داك الكاستم كونتينر تكون 400 بيكسل. ايضا بغينا المارجن نتاعها تكون اورو. والان بغينا الفلوت ليفت، بغينا هاد الفلوت هادي تكون على اليسار. الهايت غادي نعطيها واحد الهايت الان 150 بيكسل. والبوردر هنا تكون 10 يعني رقيقة solid. ونعطيوها هاد اللون هذا B9. والباك جراوند كولر اللون تاع الخلفية تاع دوك البوكسز يكون مثلا FD FD FD. ونشوفوا شنو عندنا الآن. اللي شفناه فكي تلاحظوا معايا عندنا بعض المشاكل اللي خصنا نصاوبوهم، لكن يعني البوكسز الان تيصبحوا بجانب بعضياتهم. لكن بغينا يكون واحد يعني المساحه بين هاد البوكسز هادو كيف عندنا هنايا هاد المساحه هادي. فهاد المساحه هادي كيفاش نجيبوها؟ تنهبطو هنايا نديرو مارجن، تنديرو بين المارجن تكون 10 بيكسل بين هاد البوكسز هادو. الان الى رجعنا الان كتشوف عندنا واحد المساحه، لكن عندنا هاد المشكله اللي تشوف هنايا. اذا باش نصاوبوا هاد المشكل هذا فتنوضعوا واحد ديف كلير فيكس، فهو اللي غادي يوضع لنا حد الفلوت. يعني ملي تقوم بعمليه الفلوت بعد الفلوت من الافضل انك توضع واحد بلوك ديف مثلا ونعطيه واحد الكلاس كلير فيكس. وغادي نوريكم هذا. غادي نرجعوا ل CSS. اسفل من الكولوم هذا غادي نوضع ديف نعطيها الكلاس سميتو كلير فيكس. وهنايا غادي نجي غادي نوضع كلير فيكس وغادي نقول كلير بوت. فهذا تيقول لنا باننا الفلوت انتهى هنا. فالان غادي ندوزو لسيكشن واحد اخر فتيسالي الفلوت. الان اللي هبطنا كتشوف تيمشي تيتصاوب داك المشكل اللي كان عندنا هنايا. فمن الافضل وقت ما توضع الفلوت دائما من يعني فكره جيده انك توضع كلير فيكس اسفل الفلوت باش تقول لي بان الفلوت انتهى هنايا. الان غادي نبداو سيكشن جديده. اذا كتشوف الان حنايا بنينا هاد السيكشن هذه. الان ان شاء الله في الحصه المقبله غادي نبنيو هاد السيكشن هذه.